تعال اقول لك ايه اللي حصل في مسلسل المداح اسطورة العهد الحلقة ال15. بتبدأ الحلقة على جعفر وهو متلتم وداخل على الشيخ جد الله، وهو قاعد مع واحد وبيتكلموا مع بعض. واول لما يلمسه جد الله بيتخض ويقول له افتكرتك من اللي عايزين يأذوني، ويسأله وصل لك المرسال، وجعفر يقول له وصل، ويطلع من جيبه ورقة مرسوم فيها الخريطة اللي ظهرت لهم على الحيطة. وجد الله بيسأله ايه دي؟ يقول له جعفر انا اول لما روحت رسمت الخريطة اللي ظهرت على الورقة دي، احفظها كويس عشان لما تقفلها هتتمسح. وجد الله يسأله عملتها ازاي دي؟ يقول له حبر سحري لقيت سره مكتوب في مقبرة جنبينا. ويسأله طب ما تعرفش الخريطة دي فين او تدلني على ايه؟ يقول له لا يا شيخ، بس اكيد هيجي لك علامة استناها. ويقول له ان هيرجع دلوقتي، عايز مني حاجة ولا لا؟ جد الله يقول له انت لسه هربان، ويطلع له ورقة بصورته ومكتوب عليها ابحث عن المجرم الهربان. ويقول لجاد الانجليز عاملين مكافأة عن اللي يدل عليا، ويسيبه ويمشي. وبكده تبدأ الحلقة ال15 من اسطورة العهد. وبتبدأ الحلقة لما صابر اكتشف انه اتصاب بالمرض، وصابر عمال يكح جامد جدا. وبتيجي في ريال وهي داخله على زينه وبتسالها بتعملي ايه يا زينه؟ تقول لها بلعب، وتقعد جنبها وتبص لها وتقول لها بتحبيني يا زينه؟ وزينه ترد تقول لها اه طبعا يا ماما. وتقول لها يعني لو قلت لك تيجي معايا مكان بعيد بس في لعب كتير حلوه قوي هناك هتيجي معايا؟ ترد زينه بكل براءه لو فيها العاب حلوه اه طبعا هاجي معاكي. وهي بتبص لها في ريال بتيجي نائله جنب ودنها وتقول لها يلا المكان مستنيكم. وفي ريال بتطلع من ورا ظهرها سكينه وبتبص على زينه وهي بتلعب، وبيخلص المشهد على كده وشكلها فعلا قتلتها. ويجي السيد كامل قاعد مع الملك الاحمر والاستاذه مريم الاعلاميه، وبيديها ورق وبيقول لها ده ملف الاسبوع ده، وبتقول له حاضر. يقول لها مش كفايه تقولي حاضر يا مريم، المهم تكوني مصدقه ومقتنعه. تقول له كل المعلومات اللي بتديها لي بتحصل، يبقى اكيد مقتنعه. وبيقول لها حتى لو اللي في الفايل ده كده، وبتظهر انها مش هتصدق. يقول لها ده الفرق اللي بينك وبين خالد شكري، لو سالته نفس السؤال هيجاوب بدون تفكير. تقول له معلش يعني يا فندم اسمح لي، ما بقتش حابه انكم حاطيننا في نفس الكفه لان انا مش هو. والملك الاحمر يقول لها نسيبنا خالص من خالد دلوقتي ونخلينا فيك. انت عارفه يا مريم مصطفى ابنك بيقول ايه لزمايله في الجامعه لما يسالوه عن التصريحات اللي بتقوليها؟ ترد بخوف تقول ايه؟ يقول لها بيقول مش لازم تصدقوها. وتساله هو انتوا بتراقبوا ابني؟ يقول لها لا، حاطين عينينا عليه عشان نحميه ونتابعه لانه شاب ممتاز وممكن جدا يبقى معانا في المستقبل. وترد عليه تقول له هو ليه حريته وليه رايه حتى لو رايه ضد امه. والملك الاحمر يقول لها نعم بكل استغراب. والسيد كامل بيشاور له عشان هو اللي يتكلم، ويقول لها ازاي ده اقرب واحد ليكي والمفروض هو اول واحد يصدقك، والا الجمهور هو كمان مش هيصدقك وتبقى مشكله كبيره. وترد عليه تقول له اسمح لي بس يا فندم، انا لو كنت مكانكم اكيد ما كنتش هخدع ابنكم، ويعني رجاء خلي مصطفى ابني بعيد عن علاقتنا دي. ويقول لها السيد كامل الظاهر انت كمان عندك شك وده خطر كبير. وادهم يدخل البيت وبيسمع صوت في ريال وهي بتعيط بصوت عالي، ويطلع يجري عليها. وفي مشهد مؤثر جدا للاسف بيلاقيها بتطعن نفسها بالسكينه كذا طعنه، وياخد منها السكينه ويرميها، ويسال على بنته ويجري عليها يلاقيها ماتت. وفي ريال تقول له خلاص يا ادهم احنا رايحين مكان احسن من هنا بكتير. مشهد فعلا من اصعب المشاهد اللي شفتها في المسلسل لحد دلوقتي. وصابر وفاتن في المستشفى، فاتن بتقول له انه لسه ما عندهوش المرض وانه عنده الاعراض بس. يدخل عليه حسن جري ويقول له صابر انت كويس؟ امك قالت لي انهم حجزوك في المستوصف. وصابر نسى المرض خالص وبقى يطمن هو على حسن واخده في حضنه لان هو اول مره يشوفه من ساعه لما رجع. وحسن قال له انا اللي جاي اطمن عليك، انت كويس يا صابر؟ ويبص مين مع صابر يلاقي نفس الست اللي شافها في القاهره لما كان بيوثق الصفحه بتاعته مع رحاب مع شادي. ويقول لها انا شفتك قبل كده؟ ترد عليه تقول له ما اظنش. وتقول لصابر لذيذ اخوك. وصابر بيجي له رؤيه باللي حصل مع فريال وبنتها وبيتخض ويقول لهم انا لازم امشي دلوقتي. وحسن جاي يلحقه، فاتن مسكت ايده وبصت له في عينه قالت له احنا ما شفناش بعض قبل كده، انا اسمي الدكتوره فاتن. وصابر بيكلم ادهم في الموبايل وحد تاني بيرد عليه ويساله عن اللي حصل ويعرف مكانهم ويروح لهم. وفي مشهد بيجمع بين الملك الاحمر وسيد كامل وست الحسن وفحيح بيقول لهم كان بدري ان صابر يرجع دلوقتي، بيتهيألي كان لازم نستنى شويه. وترد عليه ست الحسن تقول له ما كانش ينفع نستنى اكتر من كده، صابر كانت خطواته سريعه وكان لازم نوقفه باي طريقه. والسيد كامل بيقول لهم بس الاهم من تقبله اللي حصل برغم انه ما كانش يعرف اللي بيحصل في البلد. وست الحسن تقول له بالظبط، عشان كده فاتن لازم تبقى جنبه في وقت زي ده، مش هيلاقي غيرها يثق فيها. وبتيجي رحاب ماشيه ناحيه كتاب السحر في شقتها وتقف قدامه وبتتردد انها تاخده ولا لا. وتظهر لها ست الحسن تقول لها خد الكتاب. ورحاب تتخض وتبص حوالين منها بس ما تلاقيش حد، وبالفعل تفتح الدرج ولسه متردده تاخده ولا لا، بس تاخده وتروح تقعد بيه وتحطه على الترابيزه قدامها ولسه كل ده متردده. وتفتح الكتاب لكن تقفله تاني، وتظهر ست الحسن واقفه قدامها بس مش ظاهره لها، وتنفخ ناحيه الكتاب والكتاب يتفتح. ورحاب تتخض وتشاور ست الحسن بايدها وتخلي رحاب تقرب من الكتاب عشان تبدا تقرا الطلاسم، لكن الباب بيخبط
وست الحسن تختفي، لكن كده حطت رحاب على اول الطريق ورحاب هتكمل لوحدها. وتقوم بسرعه رحاب تشيل الكتاب وتفتح الباب وتلاقي منال هي اللي بتخبط، ومنال تدخل تسلم عليها وتقول لها ما انت حلوه اهو، امال مش بتردي عليا ليه؟ ورحاب اول لما تشوفها تعيط، ومنال تسالها مالك، تقول لها تعبانه قوي يا منال، كنت فاكره لما ابعد هرتاح لكن تعبت اكتر. ترد منال ومين سمعك يا اختي، انا وانتي مكتوب علينا الهم طول العمر. تسالها رحاب مالك في ايه؟ تقول لها المفضوح اللي اسمه حسن نزل لي انا وهو فيديو على النت، قال ايه وهو بيقدم لي شبكه من تاني بيقلد الخواجات ابن صفاء. ورحاب تضحك ومنال تقول لها يا ريتني جبت سيرته من بدري عشان تضحكي كده. وبيظهر راجل شكله صحته جت على هوا ولاد ابليس والاحمر، ماشي ومش طايق نفسه وبيسمع خطوات ورا منه، يلف ويسال مين ما يلاقيش حد. واول لما يبص قدام منه يلاقي الملك الاحمر قدامه، يتخض ويقول له انت مين؟ والملك الاحمر يقول له نصيبك هيصيبك فين ما تكون. ويقول له بقول لك ايه يا عم، انت شكلك اهبل ولا ضارب حاجه وانا مش فايق لك. ويجي يزقه راح هو اللي اتزق ويرجع تاني عشان يضربه. الاحمر يمسك ايده ويقول له قوتك لوحدها مش كفايه، بذمتك مش خساره حياتك تروح في العيشه المنيله دي، عمال وشيل وحط وبهدله. يقول له ايوه يعني انت عايز ايه؟ يقول له الاحمر انا مش عايز، انت اللي عايز ذكاء وقوه وفلوس ومنصب. ويرد عليه يقول له انت مين بقى؟ المارد اللي جاي يحقق لي امالي؟ يقرب منه الملك الاحمر ويقول له بالظبط، وانا فعلا اقدر احقق كل امنياتك. ويبص الملك الاحمر ورا الراجل عشان الراجل يلف حوالين منه ما يلاقيش حد، ويرجع يبص تاني للراجل ما يلاقيهوش. والمداح بيدخل بيته ويرمي السلام على امه، وامه بتستغرب وتقول له انت يا ابني مش كنت واقف في الجنينه؟ ايه اللي جابك من هنا؟ يقوم باصص على الجنينه ويعرف ان فحيح كانت هناك، ويقول لها في حد ناداني من قدام الفيلا، ولفت له من ورا. وتساله انت كويس يا صابر؟ يقول لها اه ياما كويس. ويقول لها ما حدش يخرج بره عشان الجو قالب. تقول له حاضر. ويقول لها انا هروح اعمل حاجه واجي. ويخرج على الجنينه ويفضل ينادي على فحيح ويقول لها انت خايفه ولا ايه؟ وتظهر له فحيح وهي بتضحك وتقول له شايل الهم ومش عارف نفسك رايح فين ولا جاي منين. وتقول له لسه بنات ابليس ما عملوش حاجه يا صابر. ويرد عليها يقول لها وانا لسه ما عملتش حاجه. ويجري عليها عشان يحبسها، بتختفي بس بتنده عليه وهي مختفيه، وتفضل تقول له يا صابر يا صابر. وام صابر تطلع عشان تطمن على صابر اتاخر ليه. يظهر جنبها عماد وهو بينده بصوت عمه صابر بيقول لها يا صفاء تعالي هنا عايزاكي. وتطلع ام صابر فوق، وصابر يوصل لفحيح في الجنينه، واول لما يوصل لها تقول له قدرنا نشتتك مش كده؟ يقول لها ده اللي انتوا بتتمنوه، بس معلش اللي معايا غلطوا انهم بعدوني عن هنا، ودي كانت فرصتكم انكم تغيروا صورتي قدام الناس. وفحيح تشاور بايدها والنار تولع في شكل معين على الارض حوالين صابر، وهو يقول لها ايه تاني؟ وصابر يبص وراه يلاقي سعير في وشه ويقول لها لا دي جديده دي. وفحيح تقول له ما تنكرش ان الصوره اتغيرت، اللي جوه دول اول ناس هتقول ان انا صابر مش انت هتبقى صوره وحشه من صابر اللي حبوه الايام اللي فاتت. وبتشاور العسير وعسير يجري ويعدي من خلال صابر، وصابر يحس احساس غريب اول مره يحسه، والحلقه بتنتهي على كده.